السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا اليوم حول آليات وأجهزة الدفع الهوائية ليفيغان بنوماتيك. المهم قبل ما نبداو ضروري خصنا نعرفو التعريف ديال ليفيغان بنوماتيك. كيترونسفورمي لينا لينيرجي من لينيرجي بنوماتيك لينيرجي ميكانيك. وأجهزة والآليات وأجهزة الهوائية مبدأ العمل مبدأ مبدأ عمل الدافعة هي عبارة عن أجهزة هوائية تحول الطاقة الهوائية إلى طاقة ميكانيكية، أي عندما نزودها بالهواء تعطينا فعل ميكانيكي. أمر بسيط للغاية. عندما نزودها من أحد النوافذ يتم خروج القطب، وعند فصل الهواء ترجع إلى حالتها الطبيعية. باردون. وليفيغان بنوماتيك كينقسمو إلى قسمين. كاين ليفيران دوبل إيفي، وكاين ليفيران سامبل إيفي. ليفيران دوبل إيفي هو عبارة عن أسطوانة مزدوجة الفعل لديها عمليتان، يحتوي على اثنين من المنافذ التغذية، ويتم تطبيق الضغط بالتناوب على كل جانب من المكبس الذي يسبب حركة في اتجاه واحد ثم في الآخر. بالنسبة لليفيران سامبل إيفي، هي عبارة عن أسطوانة واحدة تعمل في اتجاه واحد، وصول ضغط الهواء هو فقط على المنفذ التغذية واحد الذي يتسبب في المكبس في اتجاه واحد، ويتم تنفيذ عودته تحت تأثير ما يسمى بالرسول، أي كيرجع راسو، يعني مكيحتاجش تكومونديه باش يرجع، العكس ديال ليفيران دوبل إيفي. دوبل إيفيكت إيفي يعني ملي كتعطيه دي بارتيكل كيخرج، كتعاود تعطيه عاوتاني، كتوريك على البوطون بصواغ ولا على شو باش اكسيوني كيرجع. كما قلنا هنا، يعني كتعطيه الهواء من احد المنافذ، يعني هنا كتعطيه الهواء من هذا المنفذ وكيخرج لينا ليفيغان. هنا العكس ديال ليكزومبل الاولاني، يعني تنعطيوه الهواء من الجهة الأخرى وكيخرج لينا وكيرجع لينا ليفيغان. عكس ليفيغان دوبل إيفي، يعني كنعطيوه غير كيحتاج غير لينيرجي، كيحتاج غير لينيرجي بنوماتيك، يعني لير كيحتاج غير في المنفذ الأول، بحيث كتعطيه هنايا لير كيدفع لينا بيستون كيخرج لينا ليفيغان وكيرجع اوتوماتيكمون، يعني كيكون هنا الداخل ديالو كيكون فيه رسول، يعني ان فوا كتعطيه لير وكيخرج كيرجع لراسو، يعني ما كيحتاجش اكسيوني بشي بوطون بوصواغ ولا لي فانت كورس، فهمتي؟ هنايا كاينه لي زابليكاسيون، يعني فاش كنستعملو يستخدم هذا المشتغل القوي التصميم وبساطة التنفيذ في جميع الصناعات، يعني جميع الصناعات التحويلية مثل الدفع والشد والرفع، يعني بزاف ديال ليكزامبل كيف ما كتشوفوا هنايا في هاد الصورة هادي. المهم غنمشيو دابا غادي نشوفو براتيك ديال ليفيغا سامبل، وكما قلت لكم كندخلوا لهاد اللوجيسيال اللي كنقدروا نديروا فيه التجربه ديال المونتاج ديالنا. اول حاجه غناخدو ان فيران دوبل، وغناخدو ان فيران سامبل. كيف ما قلت لكم السامبل كيكون فيه رسول، يعني في السورشي ديالو ما كيحتاج كوموند، يعني كيقدر يرجع غير راسو. بما اننا خدنا دابا هذا السامبل وهذا الدوبل، غنمشيو غناخدو الديستريبيتور باش ناكسيوني باش كومونديو. ناخدو الديستريبيتور، انا غناخدو ديستريبيتور 4.2، وهنا غناخدو ديستريبيتور 3.2. غادي ناخدو دابا غناخدو لا سورس ديالنا، كومبريسور ولا يعني اقرب لا سورس باش نعطيو اللير المونتاج ديالنا. غنعاودو هنا ناخدو عاوتاني كومبريسور،
غنجيو غنمونطيو المونتاج ديالنا كما كتشوفو هو معايا. غنكون نديرو دابا نوركو هنا بروبريتي، ناخدو هنا بوطون بصور، ناخدو هنا عاوتاني بوطون بصور، غنجيو للديستريبيتور كادو، غادي ناخدو بوطون بصور، وهنا غيرجع زيت بروسول يعني ما كنحتاجوش دابا غادي نجربو المونتاج ديالنا، نوركو اوكي يس كبرو شوية باش تشوف. هانتوما شوفو في ليفيغا نتو بالإفي أو خرج، يعني بقى خارج، يعني بقى خارج شان حنايا نعطيوه باش يرجع، يعني كنوركو على بوطون بصور كيرجع، كنوركو على بوطون بصور كيخرج، كنوركو كيرجع، العكس ديال السامبل كنوركو كيرجع لراسو، يعني مكيحتاجش، يعني الرسول هو اللي كيرجعو. هادي بالنسبة للفيغان توبر و سامبل. غنمشيو دابا غنشوفو ديمونتاج ديال ان فيغان، يعني كيفاش كنديمونطيو ان فيغان، كيفاش الاجزاء ديالو مناش كيتكون، يعني بزاف ديال الحوايج. هنايا عندنا اجزاء اللي كيتكون منها لي فيغان بزاف. هنا عندنا نيميرو عندنا ديكرو دو تيرون، دو دو تيرون، تخوا فونت nez de vérin ou la fente avant pardon ou la fente avant ou fente arrière. وعندنا هنا سيلندر، عندنا هنا بيستون، يعني هادشي اللي كاين يعني في لا بياس ديالو. هاهما كيف ما قلنا، ها عندنا ايكرو دو تيرون، فونكسيون ديالهم سيغاج دو لوسومبل، يعني كيجمعو لينا لوسومبل. لي تيرون تاهي اسومبلاج افون، كيما قلت لكم دو فوند افون اي اريير. عندنا هنايا فوند دو فيغان اسومبلاج، فونكسيون ديالها نيز دو فيغان اسومبلاج، تيج بيستون يعني ديبلاسمون ا لانتيريور دو كورب، و تيجرى باينة ترونسلاسيون يعني باش يقوم لينا بحركة. والسيلندر كيكادري لينا لا بريسيون دو لير، يعني ميخليش لير تخرج الترونسفير يعني لبرا. هنايا عندنا لا دو ديمونتاج يعني كيفاش غادي نديمونطيو ان فيغان، يعني كيفاش غادي نقومو بتفكيك ان فيغان. اول اوبيراسيون هي ديفيسي ويت ايكرو دو فيكساسيون دو فون دو فيغان. اول حاجه يعني كنفكو ليكرو، يعني كنحلوهم، كنحتاجو كليب بلا 14 على حساب الرقم اللي عندك، يعني على حساب ليكرو شحال الرقم ديالو. ثانيا سورشي لي تيرون 4، كنحيدو لي تيرون مانييرمون، يعني مكيحتاجش شي حاجه شي اداه. عندنا هنا 3 ديفيسي دو فون دو فيغان، مانييرمون حتى هي ديفيسي ليكرو ستيغلاتيج، يعني كنحلو ليكرو كيكون في الراس ديال التيج، عادا كنديفيسيو لو ني دو فيغان حتى هي مانييرمون. وعندنا هنايا سورشيلاتيج افيك سون بيستون، يعني باردون، يعني كنحيدو التيج افيك سون بيستون. وهنا السيلندر، يعني السيلندر راه كيبقى هو الاخر، يعني كيبقى. بقاو معايا دابا نشوفو واحد فيديو من قاموا به واحد الاصدقاء ديالي.
السلام عليكم. الان غنديرو واحد اوبيراسيون دو مونتاج انفيرال بالدوبل ايفي دو تيب كاموزي. دونك étape 1 on va défrisser à 8 icônes de fixation des virales et 1 et 14. Et après, étape 2, sortie et tirant. Étape 3, difficile du fond du verre. Étape 4, difficile l'écran de la tige manuellement à la main. Et difficile du nid du virage. Étape 5, sortir la tige avec piston. Et cylindre du virage. Voilà 8 écrans de tirant. Les tirants, fond de vérin, nez de vérin, tige plus piston et écran de tige. Voilà démonter et changer un piston de vérin. Étape 1, diviser le gros de serrage. Sortie, entrée croisée et un sortie piston. Piston de vérin. Étape 1, ressort entrée croisée. Étape 2, rentrer le piston de tige. Étape 3, rentrer entrée croisée. Étape 4, refuser écran serrage. كما كتشوفوا هذا غير يعني الفيديو توضيحي كيفاش نديمونطيو وفي نفس الوقت مونتاج يعني فك والتركيب يعني ديال ان بيستون يعني الا بغينا نشونجيو ان بيستون ضروري غنديرو العمليه ديال الديمونتاج والعمليه ديال الغومونتاج. المهم هنايا غنمشيو لي جوان اللي كيكونوا في ان فيغا. عندنا هنايا لي جوان كيف ما كتشوفوا لي جوان طوريك وعندنا هنا لي جوان اليف. دابا هاد لي جوان اليف هو اللي كيمنع تسرب الهواء من السيلندر للمحيط الخارجي يعني باش ما يكونوش لي فويت يعني ما يتسربش الهواء وما ينقصش البريسيون لي فيران.
يعني عندهم نفس لي فونكسيون، يعني هما لي جوان يعني إيليمون إيطونشيتي، يعني كيمنعوا لينا التسرب وتسرب الهواء، ولا كندير أنا هيدروليك تسرب السائل الزيتي، يعني كي يعني كيحميو لينا التسرب بين الأجزاء. وهنا عندنايا تركيب، يعني شرح أجزاء ديال اللي كيما شرحناهم فيشين شرحناهم ديزولي. يعني هنا كاين لي جوان، كاين ان موتور، كاين بالي، كاين جوان راكلي، كاين فلاسك، كاين اوريفيس داليمونطاسيون، كاين هنا دي فان كوست، كاين دو بيستون باك، كاين لي جوان دو بيستون فلاسك، كاين ان موتور، يعني كاين بزاف د البيستات. المهم كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، يكون نال الاعجاب ديالكم، وسمحوا لي على حيت تعطلت بزاف، كنت قلت لكم على واحد الفيديو تعطلت. مي كنتمنى ان شاء الله القادم غيكون احلى، يعني غادي يكونوا لي فيديوهات. المهم اللي يعجبو الفيديو مينساش سبسكرايب، خلينا شي جيم شي كومونتير، المهم